اللهم إني أسألك خير هذه السنة وخير ما بعدها، وأعوذ بك من شر هذه السنة وشر ما بعدها. اللهم إني أسألك هذه السنة فتحها ونصرها ونورها وبركتها وهداها. رب عام مضى نسألك فيه العفو والعافية، وعام أتى نسألك فيه أملا ورزقا ونورا وسعادة وعافية وسرور. اللهم قربني فيه إلى مرضاتك، وجنبني فيه من سخطك ونقماتك، ووفقني فيه لقراءة آياتك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم قوني على إقامة أمرك، وأذقني فيه حلاوة ذكرك، وأوزعني فيه لأداء شكرك، واحفظني فيه بحفظك وسترك يا أبصر الناظرين. اللهم اجعل لي فيه نصيبا من رحمتك الواسعة، واهدني فيه لبراهينك الساطعة، وخذ بناصيتي إلى مرضاتك الجامعة بمحبتك يا أمل المشتاقين. اللهم اجعلني فيه من المتوكلين عليك، واجعلني فيه من الفائزين لديك، واجعلني فيه من المقربين إليك.